جعل الكليات والجزئيات. الصلاة والسلام على من بعث بالدليل الذي فيه شفاء لكل عليل، وعلى آله وأصحابه الذين هم مقدمات الدين وحجج الهداية باليقين. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، لقوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. واطلبوا عن الله حب رسوله صلى الله عليه وسلم، إن حبه أصل الإيمان وأساس الإسلام، لقوله عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. واجتنبوا عن البدعات والمحدثات، لقوله عليه الصلاة والسلام: خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية كل ضلالة في النار. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف رحيم.